السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المطر غرق كريتر كامل، المحلات، السيارات، شوف حتى الشاحنات مش تحمل. المحلات غرقت، السيارات غرقت، حتى البيوت كامل. الشاحنة مش تحملت حتى الشاحنات، وفي اشخاص عالقين بالسيارة اللي هناك وغارقين بالمطر، وتوكل على الله ان شاء الله يخرجوا منه. كان معاكم زياد باسم من عدن كريتر.